Salam alaikum ajma'in, bonjour à tous. Je vous propose aujourd'hui pain de campagne aux olives noires, du thym et les oignons et du fromage. كنقترح عليكم اليوم خبز ديال البادية بالبصل والزيتون الأسود والجبن والزعتر. عندي ربع كيلو من الدقيق الأبيض وربع كيلو من الدقيق الأسمر. J'ai 250 grammes de farine blanche et 250 grammes de farine de blé. عندي كأس كبير من الحليب الدافئ مع ملعقة كبيرة من السكر مع الخميرة الفورية اللي خليتهم 10 دقائق يتفاعلوا مع بعض. Et j'ai un grand verre de lait tiède avec une grande cuillère à soupe de levure de pain et une grande cuillère à soupe de sucre. Je rajoute 30 grammes de beurre وكنضيف 30 غرامات من الزبدة درجة حرارة المطبخ وأخلط العناصر مع بعض بيدي وكنحط حدايا الزيت كندير شوية يدي في الزيت باش ما تلصقش العجينة. Après je rajoute les oignons que j'ai cuits avec une cuillère d'huile d'olive et du poivre et du sel. كنضيف البصل اللي قليته مع ملعقة من زيت الزيتون والملح والفلفل الأسود. Après je rajoute le thym الزعتر عندي 30 غرام من الزعتر puis 100 غرام de fromage râpé و100 غرامات من الجبنة المبشورة. Et je rajoute un petit peu d'eau tiède مع القليل من الماء الدافئ وهذا الزيت اللي كنوضع فيه ايدي de l'huile pour mélanger ma pâte على هذا الشكل دون دلك ولا شيء وكيجي رائع وخفيف وإسفنجي. J'obtiens un pain léger et très bon, un goût exceptionnel. Je couvre pendant 20 minutes كنخليه يخمر وكنغطيه 20 دقيقة ثم نرجع باش ندير الخبيزات ديالي. اليوم غندير جوج انواع من الخبيزات، غندير صغار وغندير جوج كبار مع النخالة. Après 20 minutes je retire le cellophane et je commence. هذا الزيتون الأسود مع الثوم والزعتر كنطحنهم باش كيدوزو تيجيو مع هذا الخبز. هذه فكرة كنقترحها عليكم وكنبدا ندهن في الزيت. وتنبدا نقطع في الخبيزات ديالي. Et je commence à faire mes pains, mon pain. كنبدا ندير الخبيزات الصغار على هذا الشكل. ومن بعد نخلي العجينة ترتاح 20 دقيقة ثانية. كندهن بشوية ديال الزيت وكنغطيها نخليها ترتاح 20 دقيقة. هادو الطماطم الصغيرة طوماط سوريز
باش كيعطيو منظر زوين، تقدروا تستغناو عليهم. سي جوست بوغ ديكوري، اون بو سون باسي. كنغطيوهم 20 دقيقة. وهادو الخبزات ديال النخالة افيك دو بلي دور، درتهم على جنب. من بعد 20 دقيقة هاهما تنفخو. كندهنهم بصفر ديال البيضة مع شوية الزعتر، باش الزعتر كيغلب على داك الزفورية ديال صفر البيض. جيتال avec le jaune d'œuf avec un peu de thym pour ne pas avoir l'odeur désagréable. Pour ne pas avoir une odeur désagréable. لأنه ريحة الزعتر كتغلب على الزفورية ديال البيض. ممكن تستغناو عليه وتديرو تضيفو نقطة ديال الحليب الا ما كاينش الزعتر. كندردر عليه شوية ديال الجنجلان، هذا كيبقى اختياري. وكندخلو يطيب على درجة حرارة 200 فوق وتحت. وهذا الزيتون اللي طحنته جي ديكوري افيك دو فروماج، وهذا الخبز. ونتمنى تعجبكم الوصفة وتجربوها بالصحة والعافية.